السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وبس الحال ان شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. قبل ما نبتدي كده يا جماعه نصلي على النبي كده، واللي ما اشتركش في القناه يا ريت تشترك معانا ويفعل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد ان شاء الله. النهارده انا جايبه لكم طريقه عمل رز بلبن من غير نشا، من غير اي اضافات. اكتر من الرز واللبن والسكر بتاعنا، اكتر من كده مفيش. هيمسك معاكي والمكونات مظبوطه، وهنقول لك المقادير دلوقتي. يلا تعالوا بينا نشوف المقادير بتاعتنا. عندي هنا كوبايه الا ربع من الرز وكوبايه الا ربع من السكر. نفس الكوبايه اللي هتعايري بيها الرز هتعايري بيها السكر بالظبط، ومعانا الفانيليا ومعانا الكيلو اللبن. هي دي المقادير بتاعتنا يا جماعه اللي هنمشي معاها. تعالوا بقى نشوف اول خطوه هنعملها مع بعض ايه. انا هنا يا حبايبي حطيت هنا، غسلت الرز كويس، كوبايه الا ربع رز، وحطيتها على النار في الحله. انا حطيتها في حله كبيره كده لان دي اللي هنشتغل فيها، هنعمل فيها الرز بلبن. زي ما انتم شايفينها كده. انا حطيت بالمعيار بتاع الكوبايه بتاع الرز، حطيت قيمه كوبايتين ميه بالظبط، بنفس المعيار اللي انا عاملاه بالرز. نفس الكوبايه حطيت كوبايتين ميه، ولما يغلي ويستوي معايا الرز ولما يعوز ميه هنحط له بس حاجه بسيطه. يعني احنا محتاجين الميه اللي هتطلع من الرز، هي دي اللي هتمسك معانا الرز باللبن. هنسيبه بقى يغلى كده ونبقى نرجع لكم تاني. انا هنا بقى يا حبايبي هعمل ايه. اللبن بتاعي هنا انا كنت غلياه، هو سخن تقريبا. انا هنزل السكر بتاعنا فيه وهقلبه، وهفضل اقلب فيه كده لحد ما السكر يدوب. وهنحط شويه الفانيليا بتاعتنا، فانيليا اهي، بحيث ابقى مجهزاه اول ما الرز يستوى هنزل بيه على الرز على طول. عايزه اوريلكم اهوت هو بيغلي. شايفينه معايا عامل ازاي؟ شايفين الميه بتاعته تقلت ازاي؟ هو ده النشا بتاعنا اللي احنا هنستعمله في الرز بلبن، ولا هنحتاج نشا ولا اي حاجه. شايفين الميه تقلت ازاي؟ ولا هنحط نشا ولا اي اضافات اكتر من اللي احنا قلنا عليه. لو الميه نشفت خالص ولسه ما استواش، يعني هزود له شويه ميه صغيرين، قيمه مثلا كده ربع كوبايه ميه ونص كوبايه ميه بالكتير. عايزه بقى اضاعف الكميه، 2 كيلو لبن على كوبايتين او كوبايه ونص من الرز، او كوبايتين من الرز برضو لو انت عايزاه يبقى ماسك جامد، وكوبايتين من السكر حسب السكر اللي انت عايزاه. يعني انا السكر اللي انا قلت عليه دوت سكر معقول، ولا منه هيبقى مسكر قوي ولا منه هيبقى اللي هو يعني محتاج سكر. يعني السكر بتاعه في المعقول، وزي ما انت عايزه برضو. شايفينه كأنه نشا. هو ده اللي احنا نشتغل عليه، ولا نشا ولا اي حاجه. هو اكتر من الرز مفيش. حبيت ان اوريلكم على النار عشان تشوفوه. هنسيبه بقى يستوى نبقى نرجع لكم تاني. شايفينه؟ بس حابه اوريكم بس هو بيغلي كده. شايفين كميه النشا اللي فيه؟ شايفينه هو بيغلي عامل ازاي؟ شايفينه تقل ازاي؟ ميته تقلت ازاي؟ شايفين القوام يا حبايبي عامل ازاي؟ شايفين بعد ما استوى الرز اهوت؟ هو ده القوام اللي انا همشي عليه. شايفين كانه رز بلبن، يعني ما ضفتش عليه لبن ولا ضفت عليه حاجه، كانه محطوط عليه لبن بالظبط. هنا اهوت على نار هاديه هنزل باللبن حاجه بسيطه كده مع التقليب. ثانيه واحده بس كده، مش عارفه اخد بايدي التانيه. مع التقليب بالراحه شويه بشويه على نار هاديه، هنفضل نقلب فيه على نار هاديه اهوت معاكم خطوه بخطوه عشان تشوفوها برضو. هندوق السكر بتاعه برضو عشان لو محتاج سكر. سكره معقول. على نار هاديه هنفضل نقلب، مش هنعلي النار عليه. جميل، وهتحبوه بالطريقه دي عشان لو مش موجود نشا عندكم في البيت في اي وقت هتحبوا تعملوه. وكمان طريقته كده احلى من النشا بكتير، واطفالكم هيحبوا ياكلوه وطعمه جميل. طبعا لازم نسيبه في التلاجة ساعتين 3
يعني اقل حاجه ساعتين 3 عشان اللي هو يقدر يمسك معانا. مع التقليب كده برضو. هتقولي لي بتقلبي ليه؟ ما هو كده كده مفيش فيه نشا. لا لازم انا اقلب. في نشا يا حبيبتي، ما هو الرز دوت الميه اللي انا طلعتها منه دي نشا، ما هي الرز نشويات في قلبه نشا، فانا لازم انا اقلب برضو بحيث برضو ما يكلكعش معايا، ما يبقاش فيه كتل. الرز ما تبقاش كتل. تيجي تبصي في الاخر تسيبيه يغلي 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 من غير ما تقلبي، تيجي تبصي تلاقي الرز معمول كتل، لانه هو فيه نشا طبيعي. الرز فيه نشا طبيعي، الميه اللي انا وريتها لكم دوت نشا طبيعي اهوت. نفضل نقلب. شايفين؟ عايزه اوريكم بس انا فضلت اقلب فيه 5 دقايق. شايفين القوام بتاعه؟ شايفين؟ من غير نشا ومن غير اي اضافات. كل ما تقلبي فيه كل ما يسخن معاكي كل ما هيتقل. شايفين اهو، من غير اي اضافات. انا حطيت على اللبن. طبعا اللبن طبعا انت بتغليه قبل ما تحطيه على الرز بلبن. يعني انا ما كنتش حاطه اللبن بارد، يعني هو كان سخن معايا. اللبن كان سخن، انا كنت غلياه. اللبن يبقى معاكي تكوني غلياه قبلها ويبقى سخن معاكي، عشان برضو ما ياخدش معاكي وقت على النار. وتفضلي تقلبي كده بالراحه زي ما انتم شايفين. القوام تقيل اهوت. شايفين القوام بتاعه اهو. كل ما يغلى اهوت كل ما يتقل معاكي. شايفين عامل ازاي اهو؟ ده قوام اهو، بيغلى من الجنب اهوت. صورهولكم اهو. كل ما يغلى كل ما يتقل معاكي. هنسيبه كده دقيقه ولا دقيقتين على النار نقلب فيه، وبعد كده هنقدمه في الطبق. ديت عايزه بس اوريكم القوام بتاعه اللي في الاخر. هقلبه كويس كده. كل ما اجي اغرف في الطبق انا اقلبه عشان ما يبقاش في حاجه مكلكعه معانا. زي ما انتم شايفين اهو. شايفين القوام بتاعه عامل ازاي في الكبشه؟ شايفين اهو، ولا نشا ولا وجع قلب ولا وجع بطن اهوت، من غير اي اضافات. اكتر من الرز. عايزاه بقى يمسك بسرعه اكتر من كده. يعني انت لما بقولك اقل حاجه تحطيه في التلاجة ساعتين 3. عايزه بقى تزودي في الرز برضو، انا مش مزوده هنا الرز. عايزه تزودي في الرز برضو بتزودي براحتك. كل ما تزودي من الرز كل ما يبقى معاكي يمسك اكتر واكتر. زي ما انتم شايفينه كده يا حبايب قلبي اهوت. احلى رز بلبن تاكليه من غير نشا، وحاجه جميله وهتحبوها. ويا ريت تكونوا اسعدتوا بالفيديو بتاعنا دوت. وزي ما اسعدتكم كده يا جماعه، يا ريت اللي مشتركش في القناه يشترك معانا في القناه ويفعل معانا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.